يا رب يا رب تجمعني بشاعر ألمعي، صوته رخيم ومقلع من مقلعي. يا رب تجمعني بشاعر ألمعي، صوته رخيم ومقلع من مقلعي، عنده ثقافة عالية وعنده وعي، حتى سوى على الكوكب نجد السعي. جار البحر أيوب شبه الأصمعي، بس الحقيقة ما بيتقارن معي. دقة قديم بيوت شعر مهرهر، بحرب المعنى ما بتلقى مدفعي. حرب المعنى ما بتلقى مدفع، حرب المعنى ما بتلقى مدفع. أوف أوف. حرب المعنى مش مدافع يا كريم، بدها فكر شاعر بتفكيره سليم. الله معلوم. حرب المعنى مش مدافع يا كريم، بدها فكر شاعر بتفكيره سليم. والمنبر الزجلي صرح عالي عظيم، ما شبعوا يا صاحب الصوت الرخيم. خلي خيالك في سما الكلمة يهيم، واترك مراجع للمعنى يا فهيم. صوتك رخيم كثير بصلح للغنى، شو جايبك عالشعر يا عبد الحليم؟ شو جايبك على الشعر يا عبد الحليم؟ شو جايبك على الشعر يا عبد الحليم؟ خلي خيالك في سما الكلمة يهيم، وترك مراجع للمعنى يا فهيم. صوتك رخيم كثير بصلح للغنى، شو جايبك عالشعر يا عبد الحليم؟ شو جايبك على الشعر يا عبد الحليم؟ شو جايبك على الشعر يا عبد الحليم؟ عبد الحليم بكون مش عبد المطيع، شاعر كلامي جوهري وذوقي رفيع. عبد الحليم بكون مش عبد المطيع، شاعر كلامي جوهري وذوقي رفيع. وقائد بحرب الزجل عرفوني الجميع، مدفع خيالي زعزع الحصن المنيع. لكن انت عن موقفك قال المذيع، شوهت اسم المنبر وصوتك شنيع. من هيك يا أيوب بدي انصاحك، تا تسلم من الموت اهرب عالسريع. تا تسلم من الموت اهرب على السريع، تا تسلم من الموت اهرب على السريع. من هيك يا أيوب بدي انصاحك، ما تسلم من الموت اهرب على السريع، ما تسلم من الموت اهرب على السريع. أوف أوف. صوت ناعم بس ما في فلسفة عندك، وبتثير الحزن والعاطفة. يا صوت ناعم بس ما في فلسفة عندك، وبتثير الحزن والعاطفة. صوتك الناعم كل من سمعه غفي، رمز الإنوث بالنعوم ملفلفي. لكن أنا صوت العدالة المنصفي، وصرخة بطل، وصرخة بطل بتهز قلب المشتفي. صوتك الناعم ما بيصلح للقتال، إن حمية العركة يا كريم بتختفي. حمية العركة يا كريم بتختفي، حمية العركة يا كريم بتختفي. ضحكتنا من هيك رد مكسرة، ما بتنكتب ما بتنسمع ما بتنقرا. ضحكتنا من هيك رد مكسرة، ما بتنكتب ما بتنسمع ما بتنقرا. وشبهت صوت الناعم بصوت المرأ اللي بيهزك وبيهز جدك عنترا. حلو حلو. وبالفلسفي والعدل مثل الشنفرة، وصوتي بوعي الميت من المقبرة. طيب. ويا ريت يا ريت جمهور المعنا يختفي وما يسمعك يا صوت مثل المعصرة. ما يسمعك يا صوت مثل المعصرة، ما يسمعك يا صوت مثل المعصرة. اوف ضحكتني وضحكت كل الحاضرين، أنصارنا رجال البلاغة الملهمين. الله. ضحكتني وضحكت كل الحاضرين، أنصارنا رجال البلاغة الملهمين. طيب. والناس أصلا يا أفندي جايين تا يضحكوا معنا وكرش مش دافعين. إياك صوت المعصرة الطيب تهين وتا يختفوا العالم بتدعي يا حزين. إياك صوت المعصرة الطيب تهين وتا يختفوا العالم بتدعي يا حزين. صوتك بذكرني بصفير العاصفة بتترك دمار على الشمال وعلى اليمين، تترك دمار على الشمال وعلى اليمين، تترك دمار على الشمال وعلى اليمين. أنصارنا رجال الفصاحة يا ضرير، بيميزوا الصوت الرخيم من الصفير. أنصارنا رجال الفصاحة يا ضرير، بيميزوا الصوت الرخيم من الصفير. وعم يضحكوا عشاعر مدلل قصير، مش بس خرج المعصرة خرج العصير. حلو ابو هيثم حلو. اخ انصارنا رجال الفصاحة يا ضرير، بيميزوا الصوت الرخيم من الصفير. طيب. وعم يضحكوا عشاعر منمنم قصير. قصير، مش بس خرج المعصرة خرج العصير. وإياك تتحدى جنون العاصفة، رح ينقلك من هون عبئس المصير. رح ينقلك من هون عبئس المصير، رح ينقلك من هون عبئس المصير. شوف ما أسرع صوتك على درب الزوال. طيب. محمد. ما أسرع صوتك على درب الزوال، وأصغر ولد بيجاوبك على هالسؤال. طيب. بسرعة بزول الصوت مثل الاحتلال، وبتخلد الشعر المرصع بالخيال. طيب. بسرعة بزول الصوت مثل الاحتلال، وبتخلد الشعر المطعم بالخيال. والقصر ما بيعيبني يا ابن الحلال، ولا عاب فخر الدين قيدوم الرجال. الله محمد. والقصر ما بيعيبني يا ابن الحلال، ولا عاب فخر الدين قيدوم الرجال. طيب. وبالشاعرية اتخلدوا زين وخليل، وما في حدا تخلد بصوته بهالمجال. ما في حدا تخلد بصوته بهالمجال، ما في حدا تخلد بصوته بهالمجال. سمعت صوت المآذن من علاها، سمعت صوت المآذن من علاها، انفلج صدري على نغمة صلاها. وتأرضي خلقي رب الهداية، ركعت على الأرض قبل ثراها. سمعت صوت المآذن من علاها، انفلج صدري على نغمة صلاها. وتأرضي خلقي رب الهداية، ركعت على الأرض قبل ثراها. وقرع صوت الجرس من أجل غاية، انفتح باب الكنايس للنزاهة. وعصوت البلبل ونغمة غناي الشمس بكير طلت من خباها. حلو حلو. آخ، وقرع صوت الجرس من أجل غاي، انفتح باب الكنايس للنزاهة، وعصوت البلبل ونغمة غناي الشمس بكير طلت من خباها. حلو حلو. وصوت الريح عالبستان جاي تيشحد ريحة الزهر وشذاها، وصوت الرعد بيهز البناية تيسقي الأرض وتجدد صباها. حلو. آخ، بكفي للخرس تعمل دعاية. حلو. بكفي للخرس تعمل دعاية، بلاها كان هالحجي بلاها. بدون الصوت ما بتعن ناي، ولا بتطرب ولا بتسمع صداها. وإذا أمك بتنده يا ضناي بدون الصوت ما بتسمع نداها، لأنك شاعر بتقرأ قراي وأطرش ما سمع كلمة حكاها. إذا أمك بتنده يا ضناي بدون الصوت ما بتسمع نداها، لأنك شاعر بتقرأ قراي وأطرش ما سمع كلمة حكاها. وأنا اللي خلقت شاعر من صباي، أنا اللي خلقت شاعر من صباي، عندي موهبة وعندي نباها. فخر الدين لبسني عباي، بس اليازجي قبل ارتداها. حلو ابو هيثم. وزين شعيب قال لي من البداية، وزين شعيب قال لي من البداية صوتك حلو كلمة ما ثناها، وتلا ركز على المحراب آي، وتا يجبر خاطر بصوته تباها. طيب. يا وائل بيك لا تعاند معاي، يا وائل بيك لا تعاند معاي، ونسور الفن لا تحلق وراها، بدون الصوت اختم هالرواية، وضيوف الحفل لا تعكر مساها، لأنه العمر شارف عن النهاية. يا ما تفلسفوا قبلك وغنوا، صدى صوتي على المنبر نهاها. يلا يلا يلا. إيه. أوف أوف أوف. أبو هيثم يا صوت كثير عالي، يا صفرة نقزوا من هالليالي. عليك. أبو هيثم يا صوت كثير عالي، يا صفرة نقزوا من هالأهالي، يا صوت بيفزع الأطفال منه، صفير الريح في عتم الليالي. وإذا البومي بتزعق لا تظنوا حدا يطرب عهالصوت الخيالي. ورياح الصفر لولا كثير عنه، بدايتها إبادي والكمالي. الإجو تا يسهروا معنا تمنوا، بسوق القمح ما يلاقوا انخالي. واطرح فكر تيكونوا تهنوا، اللي سمعوا شعر مثل الدر غالي. الإجو تا يسهروا معنا تمنوا، بسوق القمح ما يلاقون خالي. طيب. واطرح فكر تيكونوا تهنوا، اللي سمعوا شعر مثل الدر غالي. يا عيني. وإذا انحاسات دفق عمير انه، بلا فكرة ولا شعر الارتجالي، بكون لسامعك خيبت ظنه، بكل منبر عحاله بهيك حالي. وشعرنا المنبري رائع، لأنه شرود الفكر شردات الغزالي. وتا نسكر على جمرة دنو، ضروري نرفع الكلمة رسالة. وفحول الشعر يا فنان بنو، مداميكو تبرجو صار عالي. وعلى جمرة ذكى الأفكار بنو غلي، وتفضلوا أصحاب المعالي. وفحول الشعر يا أستاذ بنو، مداميكو تبرجو صار عالي. وعلى جمرة ذكى الأفكار بنو غلي، وتفضلوا أصحاب المعالي. وإذا الشعار على المنبر تأنوا، القصيد بتنغمر بالنور هالي. إذا الشعار على المنبر تأنوا، القصيد بتنغمر بالنور هالي. طيب. وإذا الأفكار يا شاطر تدنوا، بصير الزجل على المنبر تسالي. إذا الشعار بالفكرة تأنوا، القصيد بتنغمر بالنور هالي. وإذا الأفكار يا شاطر تدنوا بصير الشعر على المنبر تسالي. وطبل فاضي بهز الكون طنوا عمنبر زجلنا، وطبل فاضي بهز الكون طنوا بمملكة المعنى مش بسالي. وبخش الدف مع أفكار جنو، برسم لك من الأشعار لوحة جميل مطرزي فكر ولآلي. طيب. الله.